مرحبا حبايبي، هواية سألتوني تريدون علاج للسعال أو القحة، لأنه هسه داير هاي السعال هواية للصغار والكبار. قبل فترة نزلت لكم مشروب كلش رهيب، واستفاديت أني من الناس من هذا المشروب، بعدها سويت هاي الوصفة همينة كلش ارتاحيت عليها أكثر شي، لأنه ظل عندي سعال. فشنو اللي نحتاجه هنا؟ عندي 3 معالق من الراشي، ناخذ حبة البركة أو حبة السوداء، تريدوها مطحونة تريدوها حبوب، إذا للأطفال طحنوه حتى يقدرون يتناولوه. هنا عندي معلقة من العسل ومعلقة من زيت الزيتون، راح نخلطهم كلهم مع بعض. خلينا كل المواد مع بعض، والعسل أي نوع متوفر عندكم من العسل نخلطه بهذا الشكل، وناخذ معلقة الصبح، معلقة الظهر، معلقة بالليل، 3 مرات باليوم، وإن شاء الله راح تتخلصون من السعال.